للجمال. هيجي تمام. بس شوفوا للجمال. نجيب الثومية هنا ويش من جوا يابا، نقول بسم الله. هاي الوصفة إذا جربتوها حبايب بعد مستحيل تطلبون قص من برا. أنا عندي كاسة وبيها نص كيلو صدر الدجاج، أنا مقطع شرايح بهذا الشكل مثل ما تشوفون، تكون يفضل إنه تكون خفيفة. وهيجي تمام حبايبي. هاي هسه شنو عدل قبل على الطباخ، لا تحتاج تتبل ولا 3 ساعات ولا 4 ساعات ولا ليلة كاملة. هسه وين عدل قبل ناخذها على الطباخ. هسه هنا الطاوه حامية وراح انزل شوية ليه، شوية زيت فوقها، بس حمست عندي الليه. هسه راح انزل الدجاج اللي تبلناه. بسم الله. وهسه شنو راح اخليه على نار عالية الى ان يحمس عندي حسب عدله. وصل عندنا الدجاج بهذا الشكل مثل ما تشوفون، بدا يصير فيه لون ابيض. هسه راح نقلبه. بسم الله. بس صارت عندنا بهذا الشكل راح نطفيها. هيك تمام.